قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا. انزع من عقولنا نوم الغفلة، أعطنا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور آمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح. السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس ارحمنا. فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر.
عيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. المجد لك يا محب البشر. لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك بشفتي. أخبرت بكل أحكامي فمك وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك. بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك. اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهائي أحكامك في كل حين. إنك انتهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك. أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك فهمني. فألهبوا في عجائبك ذا
ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني وبناموسك ارحمني، إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تغزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين، فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي، اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم، أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك وانزع عني العار الذي حذرت منه، فإن أحكامك حلوة، قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق لأني توكلت على أحكامك، وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أخزى، ولهبت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضا. المجد لك يا محب البشر. اذكر لعبدك كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي، لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية، أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر،
فتعزيت. الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركونا موسى. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك. أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك. ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك. شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني. لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أزلل، أنا تكسلت والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب، فبصلاحك علمني حقوقك. كسر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة، وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتي لي رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي.
فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلما وأنا كنت مسابرا على وصاياك ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى، كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهاد، يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسمه إله يعقوب، يرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون، يعضدك يذكر جميع ذبائحك ويستسمن محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشورتك. نعترف لك يا رب بخلاصك وباسم إلهنا ننمو. يكمل الرب كل سؤالك، الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بمركبات وهؤلاء بخيل، ونحن باسم الرب إلهنا ننمو. هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا، يا رب خلص ملكك واستجب لنا يوم ندعوك. الرب يرعاني فلا يعوزني شاي، في مراع خضرا يسكنني، إلى ماء الراحة يرد نفسي، يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه. إن سلكت في وسط ظلال الموت
فلا أخاف شرًا لأنك أنت معي. عصاك وعكازك هما يعزيانني، هيأت قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي وكأسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. هللويا. للرب الأرض وملؤها المسكونة وجميع الساكنين فيها، هو على البحار أسسا وعلى الأنهار هيأها، من يصعد إلى جبل الرب أو من يقوم في موضع قدسه، الطاهر اليدين الناقي القلب، الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلف بالغش، هذا ينال بركة من الرب ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، ليدخلا مالك المال. من هو هذا ملك المال؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدهرية، فيدخلا مالك المجد. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك المال. احكمني يا رب فإني بدعتي سلكت، وعلى الرب توكلت فلا أضعف. اختبرني يا رب وجربني، نق قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك، لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف الناموس لم أدخل. أبغضت مجمع الأشرار ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب أحببت جمال بيتك وموضعي مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي
ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت وانقذني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات أباركك يا رب. يا أبناء الله قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان، الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم، صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان، وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الآبان، الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني، يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رددوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. وفي الصباح السرور أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى ظهري. يا رب بمسرتك أعطيت جمال قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك يا رب أصرخ، وإلى إلهي أتضرع
أيات منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فارحمني، الرب صار لي عونا. حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع الودعاء فيفرحون. عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجابني، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكين عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين، وأذني مصغيتان إلى طلباتهم. وجه الرب ضد صانع الشر، ليمحوا من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر.
يسير يموت الخطاة بشرهم ومبغض الصديقون يندمون الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميعا متكلين عليه. لمن يتعطف على المسكين في يوم الشراء ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. أحكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. يا رب نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقة عدوي؟ أرسل نورك وحقا فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك فأدخل إلى مذبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي.
أعترف لك يا رب بالقصارى، يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي، ولماذا تزعجيني؟ توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي. باض قلبي بكلام صالح، إني أخبر الملك بأفعالي، لساني قلم كاتب ماهر، إنك أبرع جمالا من بني البشر، وقد انسكبت النعمة على شفتيك، فلذلك باركك الله إلى الظهر، تقلت سيفك على فخذك أيها القوي، جلالك وجمالك استله وإن جاح وأملك، من أجل الحق والدعة والعدل، وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار، الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور، قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك، لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم، من أجل هذا مسحك الله إلهك بزيت البهجة أفضل من رفقاء المر والميعة والسليخة طيب ثيابك، من قصور العاج التي أبهجتك بنات الملوك في تكريمك، قامت الملك عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب، مزينة بأنواع كثيرة. اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي أذنك وانسي شعبي وتي، علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني، فهمت لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ، فهمت لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي، لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا، أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي، من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المال
لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك. تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى. أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهادتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد، من أجلي المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحصوا عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيبوا رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض. فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني. قل لعبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوزوا علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك، وقول عدلك اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا، فهمني فأعرف شهادتك. إنه وقت يعمل فيه للرب، لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر. لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر.
عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي، ويفهم الأطفال الصغار. فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتك قولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس، فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك، وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه، لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني، لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصوا قولك جدا، وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول، وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجبني يا رب، إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني، لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي وقت السحر، لألهج في جميع أقوالك. فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني. أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب، وكل وصاياك حق هي. منذ البدء عرفت من شهادتك، أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى،
لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب، فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق، وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. اضطهدوني بلا سبب، ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك. فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك حفظتها. حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك، وكل تركي أمامك يا رب. فليد توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني. فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب، ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك. لساني يجيب بأقوالك، لأن جميع وصاياك